Guys، عم بتشوفوا اخر فترة انا عشقاني ال lashes تبعي، بطلت عم بعمل permanent lashes، معتمدة ال lashes ال summer collection. يعني قلت يومي كيف كنت ظالمة هيدي ال box، خاصة اخر رمش هيدا اللي حطيته اليوم، هيك هيك بيسحب لكم العين. شوفوا شوفوا خفيف، لانه من فوق عملت لكم اياها transparent، so ما بيبين ابدا انكم انتم حاطين lashes. في هيدا على الطرف كتير حلو، واول اثنين كتير حلوين، هول كاملين بس كمان خفيف. هيدي هول ال box ال lashes حتعشقوه، وبس تتعودوا على اخر رمش حتقولوا ما بقى فيكم تستعملوا غير lashes honestly. وانا بتعرف كم مرة صرت مستعملته؟ في فترة استعملته شي 3 جماع نفس الرمش، بس بتنظفوا ال glue بترجعوا بتحطوا نفس الرمش. يعني ال box فيها تضاينكم minimum شهرين، minimum شهرين 3 اشهر اذا استعملتوهم كلهم واستعملتوهم بطريقة حلوة. يعني بتحطوا شوي glue، ما تضروا تحطوا ماسكارا، بترجعوا بتشيلوه بتنظفوا الرمش. رائعة. هلا حاعملكم قفره عليهم. كمان عنا هيدا للناس اللي بتحب ال lashes الخفيفة مش كتير قوية. اما للناس، في كتير ناس بيحبوا يقولوا انا لا، انا بدي احط lashes، بدي كل الناس تعرف حتى lashes ويكون heavy lashes. عملت لكم collection تاني اسمه 3D lashes. هولي هلا فرجيكم اياهم اوضح. في شيء خفيف ناعم، فيكم تقصوا الرمش بتحطوه على الطرف. هولي اكثر للناس اللي بحبوا lashes. So في two boxes، انتم بتختاروا اي box بدكم اياه. عملت لكم offer buy 1 get 1 free، يعني اذا اشتريتوا هيدا بيطلع لكم هيدا free، اذا اشتريتوا هيدا بيطلع لكم this box free. So بيطلع لكم two boxes بسعر 1 box، فيه خمس انواع lashes، يعني 5 different styles، وهون كمان 5 different styles. So انتم بتلعبوا بعيونكم مثل ما بدكم. Guys، هولي ال 3D lashes عنا نحن. هول ال lashes كتير بحبون ال makeup artist لانه بيتحكموا فيهم مع الميك اب. الصراحة ستايلاتهم كتير حلوين، خفيف ناعم مفرق. وهيدا ال lashes الناس كمان كتير عم تحبهم، انه انا مسميتهم summer lashes، خاصة اخر رمش. شفتوا شو قصدي؟ transparent، بيجوا بس على الطرف، الاول تاني تالت والرابع عشق. طلعوا شو حلوين، بعملكم اياهم هيك بالله لتشوفون اوضح. طلعوا شو حلوين، كتير ناعمين على العين، سهل كتير حطيتهم ومنن تقال، ما بي يعني ما بتحسون تقيلة على عينك ابدا. شوفوا ال lashes اليوم حطيتهم قد إيه حلوين. صار لي انا كل هالفترة عم بعتمد هول ال lashes، بحطهم بشيلهم، عم بريح عيوني، عم بريح رموش الاصلية. I love it. طلع ما يعني ما عندكم فكرة قد ايه لابقين لعيني، كانه هول ال lashes انعملوا لإلي. كثير عم حبهم على عيني.